بس خد كده. ايوه بس. العكس واحد، ده فوق ده تحت، ده فوق ده تحت، ده فوق. تمام. فهمت قصدي؟ انا هنربط بقى انا ممكن ما الفش الزرجينه بالمفتاح، ولو حاجه وقعت مني لازم ارجعها تاني للبنزين. ها؟ عشان ما بوظش وعدي، عشان ما بوظش الدنيا. والسنه دي لازم ادق عليها كده. بص شايف دي، عشان ما تعكسنيش في الشمبر. ها؟ ايوه اربط. هات لي بقى خشبه، هات لي
مرتاح كده. ده كل ما تديله رزقه. حلو. بص بقى ارفع البستم ده فوق كده، خليه فوق. البستم ده لف رجع ماشي، لف لفه كامله. ماشي هات سنه بقى بس. حلو كده.